السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين المشاهدين ديالنا العزاز؟ راني غبرت عليكم اخوتي غير مع المرض، راني عيانه عيانه بزاف. جيت نشارك معكم هاد الطبسل ديال الحلوى، انتما باغا نديه للجامع وغنديرو عندنا الحفلة ديال الجامع. كل واحد واش دار، حنا المجموع كل مجموعة فيها 4 الناس، كاين اللي داير شيار، كاين اللي داير البغرير، كاين اللي داير الحلوى، كاين اللي داير الحلوى الغراف. انا قلت علاش لا ندير الطبيصل ديال الحلوى، كنت غندير الكيكه ودرت بالناقص، راني عيانه ما قدرتش. واخا هما داك العيالات مساكن كلهم قالوا لي ما تجيبي حتى حاجة، قالوا لي انت مريضه ما تجيبيش شي حاجة، عاجي حضري معانا وامشي. ايوا قلت علاش لا ندير هاد الحلوى، هاد الحليويه. هانتوما المقادير، عطاتنا طبسيل تبارك الله، طبسيل كبير، راه نقصت منه واحد شوية في السبيره. دابا شدينا عندي هنا باكية الزبدة، وعندي هنا 3 الكيسان د الزيت، وجوج كيسان سنيده، سنيده على حسب الذوق، اللي كيبغي الحلاوة يدير 3، معايا دابا مغمسه بيمو ها 2، وعندي 2 خمارات وبانيه وجوج كيسان مايزينا. كتخدمي هادشي كلشي. وعندي هنا شحال 6 البيضات، بيضات كبارين باش عطاتني الكمية كبيرة. دابا كنخلطوا هادشي وكنجمعوا الطحين، الطحين على حساب الخليط. الطحين ما كنعبرش انا الحلوة ديالي، كنعبر عيني ميزاني. ايوا صافي دابا صاغت هكا، وغندير لها السلوفان وغنديها. دابا قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، ندير لها السلوفان ونشاركها مع المشاهدين ديالنا العزاز. الا صيبت كندير نصور الحفلة، نصور لكم شوية، ما صيبت شي بلاش، كاين اللي كيبغي وكاين اللي ما كيبغيش. دابا حنا صورنا هادشي وبلاتي نديرها في السلوفان نصورها ونرجع معكم. هاهي دابا انا درت لها السلوفان، هانتوما درت لها السلوفان باش ما يديها تكون عندها السلوفان، صايبتها بالسلوفان وصافي ساعة وغنديها. ايوا دابا حنا سالينا عندنا صافي، غنشدو العطلة وصافي نجيو نبركو. سالينا دابا حنايا شهر 6 كنساليو، نهار 30/6 كنساليو. ايوا دعيو معنا خوتي، دعيو معنا بالصحة وطول العمر. وبغيت نشارك معكم هاد الحلوة، وقلت علاش لا، انا شحال هادي ما لحت شي فيديو، قلت نشارك معكم هاد الفيديو، نشارك معكم هاد الحلوة. ايوا والخيورات كتبقى دراسة، كل واحد اش كيجي خير كيبقى تبارك الله عندك. من الكيكات، من البغريره، من الشيار، من كرواسه، من مناضه، كل شيء كيبقى دراسة. ايوا صافي انا دابا صافت معكم، ودعيو معنا خوتي، دعيو معنا والله الا مريض دارني المصران، مبقيتش كنحط معاكم، دارني المصران اخوتي، المصران قتلني. كنشرب شي دواء وما عنديش شي الماكلة وكيدورني في المصران. دابا يلاه مشيت شريت واحد الدواء وجيت، مشيت الصباح وجبت الدواء وجيت، وكاينه شي حرارة تبارك الله، شي حرارة خوتي والله الا الحرارة حرارة.